شنو تحب انت؟ هذايا الثوم نتاعنا بعد ما حضر، هذيا توا نقيو الكروية بالكعبة بالكعبة على خاطر الهريسة تحب الكروية. قداش باش نعملو هريسة؟ تقريبا 2 كيلو كيك. قداش تحب لهم ثوم؟ والله ديما اني نحط بالعين. والكروية؟ كيف كيف. يعني نتاع الطل الكروية كيكة 250 جرام ثوم. لا لا، انا رطل كروية الواد. أقل. حاجة صح، أنا بقدم هيك، الله أعلم، قدم هيك. يعني 100 جرام. 100 جرام. 100 جرام كروية و250 جرام ثوم. أقل حتى من 100 جرام. هذه étape توا نغسلوا الفلفل. تاع الهريسة. هذا فلفل العولة، يتاخو فلفل أحمر وتخدموا الوالدة، تقصوا، تنظفوا، تنحي له القعامة، تشيحوا. توا مرحلة الفلفلان، خاطر راهي الهريسة ما لازمش يكون فيها غزة، ما لازمش يكون فيها حتى غبرة حتى تراب، تغسلوا الكل. حقيقة راهي الهريسة صعيبة الخدمة نتاعها. ولهنا تصفيه. فلفل حار. تو بعد شوية نوريوكم كيفاش طريقة الرحية، خاطر بالحق واحد ما عادش ينجم يحكي بالريحة. مرتين راهو الفلفل يتغسل مرتين، المرة الأولى يتحط في المرتين وبعد المرة الثانية. لا، يعني خاصته من قبل وقت العولة. خاصته مرتين، مرة وقت العولة وبعد تعاود تشيحه تحطه في شكارة، ومن بعد وقت اللي تجي تعمل الهريسة. هذايا الفلفل توا بعد ما تغسل وحضر، توا مش تبدا عملية الرحيان نتاعو. توا باش نبداو نرحيو. هذه الماكينة نتاعنا ال traditionnelle باش نرحيو اليوم الهريسة في الدار. كي تبدا quantité صغيرة نرحيوها في الدار، وكي تبدا quantité كبيرة نهزوها للماكينة. كل شيء دياري. نزيدو الثوم في الاخر، الكروية تتحط هي والملح. في الاخر. ما تترحاش بالكرويه والملح، كي تهز الماكينة ترحاها بالملح. تنجم تهز الماكينة كعب. ويتحط لها ماء ولا ما يتحطلهاش؟ فين؟ يعني كي تبدا ترحي. انت عاد مول الماكينة ساعة على ساعة يحط الماء على خاطر. لا، كي تعمل في الدار. لا ما شوف كيفاش تحطهاش. طالعه ما شاء الله، اما تحسها هروسه هذه ولا هريسه؟ ثلاثة أربع رحيات، هاي باش ترحي مرة برك. ثلاثة أربع رحيات هكاك. يعني التعب خدمتها. بالطبيعة فما حاجة ما تتعبش، هي حاجة العربية تاكل في الحاجة الوالدة ساهل التوم. الوالدة من أحباء كلمة عربي. هذه البراء. لكن هذه عندها 40 عام. قداش؟ ما بين 35 40. 40 عام. ماكينة زمنية. تعب الحقيقة وتلهلبت. هذايا لا فلفل مفور لا والو، هذايا فلفل يتشمس بعد ما يتاخو فلفل احمر، يتنظف، يتقص، يتنحى له القعمور، ومن بعد يتشمس 3 4 ايام، ومن بعد يتغسل يتخبى، ولا تنجموا بعد ما يتغسل تعاودوا تشمسوه مرة أخرى، ومن بعد ورينيكم الطريقة بالتفصيل. لا، كي تجي مش تعملوا هريسة directe ماهوش لازم باش تغسل، تاخذوا من الفلفل الشايح وتغسلوه مرتين. اي بعد ما تغسل يعني. بعد ما الشايح تغسلوا directe وتعملوا هريسة. هذه الرحية الأولى ومن بعد يتعاود يترحى. هذه الرحية الثانية. قداش من رحية قلت؟ انت والهريسة كان ريتها ارتابت قص عليها، كاميرتها فوحها، كاميرتها ارتابت كمل في الرحية. أقل حاجة 3 4 مرات. الوالدة كانت تبيع لكم الفلفل الزينة نتاعها والهريسه تو اليوم مدمنين. هذه الرحيه الثانية. شوفوا الهريسه تو كيفاش من الاول كانت شايحه شوية، تو بدات ترطاب. مرتبط الخدمة الحقيقة. اليوم تستحفظ على صوابعك، تضرب منكش الماكينة. هذيك الرحيه الثانية، وهذا الفلفل كيفاش كان. مازلنا في الرحيه الثالثة، عم نشوفوا في الاخر ال résultat final اللي نحبوا نوصلوا لها قداش من رحيه. المكونات: فلفل، فلفل مخدوم مليح، ثوم وكرويه، الكروية مع ولدها، والثوم دياري ماهوش اصله، يعني خدمة صحيحه. هذه توا الرحيه الرابعة. يا حبا les gants، هاي الوالدة تخدم ب les gants، وهي الحقيقة لازمها تخدم ب les gants. انا الفلفل نخدم كان ب les gants. هذا اللي مازالت. هكا يزي. تعبت. مش تعبت. هكا هو ماهيش هريسه، راهي مش هي فلفل شايح، مش مرمز يجيك رطب برشا. فما اللي يعملها بالفلفل من غير ما يشيح الفلفل. هي هذيك تجي رطبه مرمز. تسمى مرمز. هاي فما اللي ياخذ فلفل يذبلوا. والله ريحه ما نحكي لكم ما شاء الله. هاي يذبلوا نهايرين 3 ايام، ومن بعد تالي يمشي يفوروا. فما اللي ياخذوا direct يفوروا، تجيك تقولش عليها كاين طماطم، لكن هذه خير، هذه تقعد برشا، حتى كي ما تعملهاش مصبرات تقعد اكثر من هكا رطابه. تورينا. اكثر من هكا. ما تزيدلهاش ماء. لا لا. فقط زيت. علاش هي جات معناتها مش هيك الرطبة على الاخر؟ خاطر ماشي حاطه الماء برشا، يعني غسلتها وكاهو. واضح. هذه توا هريستنا حضرت تقريبا، قعدت ساعتين الوالدة ولا ساعتين ونص وهي ترحي فيها. اخر étape نزيدوا الملح ونزيدوا الكروية ونخلطوها. باش يدخل الفاح في بعضه. شوفوا الهريسة، الله على ريحة الكروية. الكروية راهي كي ترحيوها على البلاصة راهي تكون أقوى في ال goût، تكون أقوى في الريحة. تو هذا التخليط باش اللفاحات الكل تدخل في بعضها. بعدها تاكلوا صحة وبالشفاء ليكم. تعملوا بها البلادي، طيبوا بها ماكلتكم، تاكلوها. يعملوا بها الدوارة، يعملوا بها اللفت، يعملوا بها الخبازة، فما اللي طيب بها ديما. هكا كملتها. والملح كل حد وذوقه. ما شاء الله. هاكم شفتوا قداش خدت وقت، خاطر ديما الحاجة اللي باليدين والحاجة ال artisanale ماشي كل نهارين تاخذ برشا وقت. تقعد في الفريجيدير من اللوطه ما يجرى حتى شيء قد ما تقعد. قولوا لنا انتوما شنو هما les recettes اللي تحبوا المرة الجاية الوالدة تصورهم معانا. وصحة وفرحه للناس الكل، نودكم ومن شهيكم.